السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوان، ها هما الفريخات دياولي، ها هما تبارك الله. ها هما جوج فريخات. ها بلاتي نوريكم شي واحد بلاتي. انا بغا يتهز ليا. ها واحد، ها هو. شوف، ها هو فيه الصفر لتحت بلاتي. شوف الكريشة ديالك. ها غير بشوية صاحبي. اش كيش دايرين؟ فيه الصفر في كرشو كاملة صفرا، عنقو حمر. ها هو. خليتي يكبروا شوية. دابا هادو غنبقى نوكلهم بليد تاعي. غنبقى نوكلهم بليد تاعي ان شاء الله حتى تيبقاو يطلعوا لي فوق يدي كدا، ونوريكم الفيديوهات ديالهم ان شاء الله. دابا تشوفوا الالوان تاعهم ملي يكبروا مزيان، تشوفوا الالوان ديالهم. ها انت شو كي داير. ها فيه الصفر. عجبني هذيك الصفوريه اللي جات عنده لتحت. راه هي الصفر كله يجي من تحت صفر. تبارك الله. يلا الاخوان، حتى الفيديو المقدم ان شاء الله. وديروا اللايك وديروا ابوني باش يوصلكم الجديد على هاد الفريخات هادو ان شاء الله. يلا السلام عليكم.